السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا مشكل واحد اخر في البولو. المشكل وش هو؟ الفونتيلاتور هذه تاع الرادياتور. الفونتيلاتور تاع الرادياتور ما ديكلونشيش في البريمير فيتاس. هذه البولو الفونتيلاتور تاعها ديكلونشي على 94. كي تلحق السخانة 94 كما تعرفوا البولوات هذو ما فيهمش قوي تاع السخانة. ماشي هو حنا نعرفو السخانة بسكانر، كي نديرو السكانر ندخلو لي فالور نلقاوها الرياشة نتاعها نورمالمون تنوض على 94، تنوض بروميير فيتاس. هذه المشكل نتاعها ما تنوضش بروميير فيتاس، تنوض دوزيام فيتاس، وتنوض كتاش تنوض على 100. كي تلحق لا طومبيراتور 100 درجة مئوية تنوض الفونتيلاتور، صافي تسخن شوية الطوموبيل باش تنوض الفونتيلاتور. الديفو نتاعها المهم حنا تستينا لافيش هذه تاع الكونتاكتور. هذا اللي يقولولو المانو تاع السخانة اللي يجي في الرادياتور. هذا كيما تشوفوها وقتي لي سورتي نتاعو فيه 3. وش فيه هذا اللي لهنا الاولاني، هذا فيه هذا موان ديما كاين ديما، وهذا بليس وهذا بليس. كاين الموان هذا ديما وكاين البليس هذا ديما. هذا بليس هذا يكون بلا شي كونتاكت، وموان هاو كاين ديما بالكونتاكت ولا بلا شي كونتاكت، وكاين بليس هذا يخدم بالكونتاكت. بليس هذا نتاع دوزيام فيتاس ينوض الفونتيلاتور دوزيام فيتاس، هذا كاين. والبليس هذا جماعة منين يجي؟ يعني المشكل نتاعنا البليس هذا اللي قلنا البليس هذا ما كانش قلنا البليس هذا اللي ديما ما كانش. من واش ما كانش؟ البليس هذا ديما شكون منين يجيب الكورون؟ يجيبها من الرولي هذا. ها الرولي هنا راكب، ها الرولي يعني شريتو. ها الرولي يدير 500 ألف، هذا يدير 550 ألف في جديد تاع الإسبان. قلنا الرولي هذاك هو اللي يمد البليس لهذا ديما. انا الرولي نتاعي مش قاعد يمد البليس هذا ديما. وانا وشي هو انايا جماعة قبل ما نشريه انا عندي قبل كاين بوش نسي نحيتو من لي بيزا 1.4 موتور كيما هذا. بعد نسيت نحيت الرولي تاع لي بيزا وركبتو في هذه، مشالي نورمال الحق لي البليس عادي. انا واش حبيت نوصل لكم فكرة برك، هذه السيارة جماعة اللي شريناها المهم هي مادية شوك من قبل في لافون، وكي دات شوك تقطعوا لها الخيوط. هذو اللي فيسو هذو كل تقطعوا من التحت، مام هذو كما راكم تشوفوا هنايا. شوفوا لي فيزيبل نتاع البطاري كل صوتاو، شو كيفاش نتاوهم. هذا رو دونجي، هذا شو كيفاش شانتاو ديريكت، ما داروش دي فيزيبل اخرين. هذا نورمالمون منع، هذا اللي هنا هو منع. شوفوا هذا ثاني صوتا شو كيفاش شانتاو ديريكت. اسونسيال تقطعوا الخيوط هنايا وصوتاو لي فيزيبل اوتوماتيكمون. كي تقطعوا الخيوط يماسيو، كاين سيرتو الخيوط الخشان هذوك يكونوا ديما بريسك بليس يماسيو مع الموتور ولا مع الكركاس تاع الطوموبيل، يديروا ماس يصوتيو لي فيزيبل. المهم هما واش داروا هنايا، شوف يعني الناس اللي واش راح نقول لهم ربي يهديهم. دوك نهبط لتحت نعطيلكم خدمه كيفاش خدموا، يعني الالكتريسيان اللي راح يخدم التريسيتي نتاع السياره هذه ربي يهديه فرات. هذا واش راح نقول. نعطيلكم شوفوا معايا اول حاجه. شوفوا لافيش يا جماعه تاع هاي لافيش. شوفوا يا جماعه لافيش لهنا، شوفوا لافيش الخيوط تاعها كيفاش نتاهم مقطعين كل. كاينين اخرين سوداوهم بليتا نورمال نقولوا معليش يعطيهم الصحه، بصح الخيوط اخرين خلاوهم كاك مشانتين كاك فرد كيما هذا مشانتي كاك كيما هذا. غير نحيتلو الشرطيطون تاعو طار ما سوداواش، غير شانتاوه كاك دوروه شويه. شوفوا الخدمه. نزيد نعطيلكم حاجه اخرى. شوفوا هنايا
هادو راني انا زعما رونفورسيتهم شوية. لي فيش يا جماعة اني لهم خلاص نحاو خلاص لي فيش. باش نتاو الخيوط ديريكت انايا نورمالمون بلوك تاعي فيش. كاين واحد 3 فيش. نورمالمون كاين 2 فيش برك. كاينه فيش وحدة نتاع الكليماتيزور، و كاينه فيش وحدة نتاع لا صوند تاع الاكسجين تجي في الكاتاليزور. المهم شي نتاو الخيوط هكاك ديريكت. مش راح نقول لكم. مام هذا راني عاودت لهم درت لهم فيش. هذه كانت كسرت لافيش تاع الاخر تاع الفونتيلاتور. راني عاودت لها فيش انا هنايا. خدمت لها فيش عندي وحده قديمه قبل مش نتيتها خدمتها خدمه نظيفه. والله فيش هذه ثاني خدمتها انا ريقلتها. كانوا الخيوط خارجين على برا والمواه هزوهم الكركاس حطيشوه. لا انا المهم خدموا هاد الخدمه تاع بروفيزوار. مام لافيش هذه عاودتها. هذه نتاع المانا تاع المارشارير تجي في لابوط. راني عاودتها خدمتها خدمه نظيفه. انا كانت عندي كانت فاسده فيها لافيش هذه الاخر الفمال. هذه كانت فاسده خلاص. كانوا يشنتاو الخيوط هنايا وتقطعوا في الراس بعد نتاع الاخر. وليت واش درت انا خدمت لها لافيش هذه وين تلقاوها في لي بلاكات دو فران كي تشريهم جدد نتاع البولو تلقاو فيهم لافيش هذه. وركا هاي عندنا هذه عندنا ورولي هذا ما يخدمش هو نص نص كيما ما البليس اللي يمد الكونتاكتور هذاك ما يخدمش. يعني نحي هذا ونركب الجديد اللي شريته. نتوما جماعة كي تجيو تشريو سيارة بون اوكازيون ثبتوا رواحكم مليح خلاص. تحت الطوموبيل شوف كيما هذه. شوف هاي فيها فويت تاع الزيت تاع لابوط. هيك تشوفوا فيها. كان فيها قبل السفلي هنايا مقطع اني خدمته. السفلي نتاع الكاردون اللي رايح على لابوط اني عاودته كان مقطع خلاص. وشوفوا لاكريس تاعو وين لحقت لطخت البلاصة هذه كامل. وفيها مام فويت قلت لكم هاي تاع لابوط بركي تكون ناقصة زيت. فويت خفيفة وش هو هذه تنقص الزيت على طول. مام لابوط نتاعها فيها بدات تدير شوية الرحو من الزيت. يعني شريت لها على كل حال الزيت. مهم يا جماعة ثبتوا رواحكم كي تشريو سيارة بون اوكازيون. دركا اذا كان راح تشريها مبورخة دراهمها قلال ودير حسابك تخدمها معليش طيح لك سوا مع حقا. بس اذا كان راح تشريها غالية ومن بعد تزيد تلقى فيها الديفوات هذو كامل تاع تريسيتي ونتاع الخالطة هذه غير ما كان له مالا. ثبتوا رواحكم يا جماعة. الطوموبيل اذا شريتها ومديتش كراسوارد ثبت روحكم على الخيوط. شوف ترى الخيوط تاعك مقطعين مشانتين دايرين بشرطيطهم مش دايرين اللي فيش لاباس عليهم طلعها خويا. خسر عليها شوف خسر عليها 50,000. روح لجماعة البون هذوك طلعها في البون وفيريفيها مليح من التحت. ادخل تحتها منا فيريفي لي كابل نتاعك فيريفي لي فيش تاعك فيريفي الخيوط. شوف كلش تاعك مارش مش مارش حتى كي تمد الدراهم بعد ما تقولش تحشات لي ولا حاجة. والمشكل هذا وقتاش تعرف بلي مادام ما كانش لي كوي تاع السخانة وقتاش تعرفها بلي تسخن تجي للقرعة لهنا. القرعة برك النيفو نتاع الماء نتاعك على بالك بيه انت بار اكزومبل راهو هنا في النص هنا في الماكسيموم. هنا المهم في الماكسيموم. هنا كيفاش تعرف بلي الفونتيلاتور تاعك راهي قاعدة تنوض على 100 ولا 102 مهم وتسخن ولا تنوض على 98 ولا 99. كي تروح للقرعة نتاع الماء تلقى الماء يطلع النيفو نتاعو نورمال. يطلع بزاف يطلع بواحد 3 سنتيمتر. كي تلقى الماء نتاعك طلع واحد 3 سنتيمتر عارف بلي الفونتيلاتور تاعك راهي قاعدة تنوض على 100 ولا 102. تروح ديريكت تفيريفي لافيش تاع الكونتاكتور هذيك تشوف البليس كاين ولا ما كانش هكا. وتفيريفي ميم الكونتاكتور لازم تفيريفيه خاطر الكونتاكتور اون برانسيب يحل على 95 يحل. اذا فيريفيت ولقيت البليس ما كانش تروح ديريكت الرولي نتاعك هو اللي مش قاعد يمد خاطر هو اللي يمد البليس لافيش هذيك. نعطيلكم دركا كيفاش تفيريفيو لافيش تاع الكونتاكتور تفيريفيو الماء والبليس. بون كاين هذا تستر كيما هذا ورخيص ما كان والو يدير 40,000 ولا كي نفيريفيو. عندنا المساك هذا نتاعو
مساك هذا. اول حاجه نفيريفيو الموا نتاعنا، نفيريفيو الموا ديما نحطو هذا في البليس، نحطوه هنايا، نحطوه هنايا في البليس لهنا، نحطوه هنا في البليس. باش نديرو نجيبو لافيش تاعنا، هاي لافيش تاعنا. الموا تاعنا قلنا هذا، نحطو هذا هنا، نحطوه في الموا، تشعل لا لامب، هاي لا لامب شاعلة تاع التستار. صافي الموا نتاعنا كراو مليح. دركا واش نديرو، نفيريفيو البليس اللي بلا شي كونتاكت، البليس هذاك ديريكت. واش نديرو، نسك تاع قبيل اللي كنا حطيناه في البليس نحطوه في الموا، نحطوه في الموا هكا، ونروحو. هادو قلنا حنا هادو في زوج، هادو في زوج بليس. هذا البليس ديريكت بلا شي كونتاكت نحطو، اذا مشى راهو مليح، اذا ما كيما هنا ما يمشيش، اذا مشى راهو مليح، اذا ما مشاش هو عندك ديفو البليس تاعك ما يلحقش، سواء عندك خيط مقطع ولا عندك الرولي هذاك اللي فاسد. وهذا الدوزيام، هذا بليس الدوزيام هذا تاع الكونتاكت ثاني، حتى كي نحبو نفيريفيو كيما تنوضش الرياشة الدوزيام، هذا كي يدير لنا ديفو مثلا في الكليماتيزور، ما تحبش تنوض الرياشة الدوزيام، تلقى الكليماتيزور يديكلونشي عادي بصح الفونتيلاتور ما تنوضش دوزيام، تنوض غير بروميير برك، دوزيام ما تنوضش، يولي يسخن الاخر، يسخن الغاز يولي يكوبيلك الكومبريسور. فيريفي هذا بليس، هذا يخدم اذا ما يشعلكش في التستر، اذا ما شعلتش لا لامب صافي راه ما كانش البليس. هكا تيستي الاخر نتاعك لافيش تاعك. الكونتاكتور جماعة كيف نفيريفيو، اذا كان كونتاكتور ثاني هذا المانو هذا اللي يجي في الرادياتور هذا ثاني كي يعود ما يمدش قد يعود ما يديكلونشيش على 95 ولا 94، يكون ثاني هو فيه الديفو.